السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد. رجعت من بعد واحد الغيبة طويله. بغيت نقول لكم توحشكم بزاف بزاف بزاف. كنشكر بزاف الناس اللي عيطوا وسولوا فيا، خواتاتي وصحاباتي وخوالاتي. كنشكركم بزاف بزاف اللي سولتوا فيا على سبب الغيبه. وبغيت نقول لكم مبروك عليكم هذا الشهر، واخا جات شوية معطله. الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة والرحمة والغفران ان شاء الله. واللي في خاطرها شي حاجة واللي كتمنى شي حاجه، الله يسهل عليها وتقضى ليها ان شاء الله باذن الرحمن. غبرت عليكم كما قلت لكم بزاف، وبغيت نشكر الناس اللي كاع اللي سولوا فيا، والله العظيم كاع اللي عيطوا ليا ولا اللي خلاو ليا ميساجات، واللي ما كنجاوبهمش في واتساب سمحوا لي بزاف، كانت عندي شي ظروف خاصه، هذاك الشيء علاش. وكما قلت لكم والله العظيم الا توحشتكم بزاف بزاف. هذا الفيديو هذا نطولوش باش ما نطولش عليكم. هذا الفيديو هذا ما غنبداوش به بالشيلان. بمناسبة هذا الشهر الكريم جبت لكم جليلبات، شي حاجة غزاله دايزه الكلام، شي حاجة فنيونه البنات وباثمنه فنه، شي حاجة زوينه، يعني الجودة مع الثمن المناسب. نبداو بسم الله باش ما نطولوش اكثر من هكا، نصور وندويو. كاينه هاد الجلابه هادي، ها هي كما قلت لكم شي حاجة زوينة البنات، شي حاجة فنه. شوفوا les manches كي دايرين، شوفوا يعني فيها واحد زوينة زوينة بزاف، الالوان ديالها واعرين. الارض ديالها في الباج، ها هي غير جات شوية مكمشه من هنا، غير من هذا غادا تصلح. هي كانت في l'emballage. شو دوري مريم اللي بغاتها بالشال ديالها مرحبا، اللي بغاتها بوحديتها بالنسبة اللي ما دايرة الشال، ولكن كلياناتي كلهم تبارك الله دايرين الشال. شو كيف دايرة زوينة البنات، فنه. والثوب ديالها راه طايح وزوين، واحد الكريب زوين زوين، شي حاجة كما قلت لكم ولا كيف ما ال client اللي كيتقدى عندي ديما، كيف ما راكم عارفيني كنجيب لكم غير الجودة وغير ال qualité. كاين هاد اللون هذا ونوريكم اللوينات الاخرين. كاين هاد اللون هذا، الوانهم كلهم واعرين. هادو البنات باش نوضح لكم الصورة مزيان، هذا جا foncé مع التصوير مع الفيديو عطى شوية clair، mais هو foncé واحد شوية قيق على هكا ماشي بزاف. هو غادي ال bleu، غادي ال bleu يعني bleu mauve، ولا انا كنبغي نوضح لكم اللون كيف ما هو، ماشي bleu roi clair. درنا مع هاد الشال هذا، هاد les châles اللي وريتكم البنات ديال الكريب، هادو les châles ديال الكريب. والثوب حتى هو راه كريب، راه واعر واعر، الثوب فن البنات، والثمن غزال، دايرين 250 درهم فقط. والله العظيم الا روعه والله البنات فنين، لو كان تشوفوهم مباشرة وتقيسوا الثوب زوينين بزاف. شال الاول ولا هذا ديال الكريب شي حاجة زوينة حتى هو 50 درهم. كاين هذا اللون هذا ونوريكم اللون الاخر، وكاين هذا اللون هذا. لوينات كلهم كيحمقوا، كلهم فنين، غير شوية مع الطويات ما مصلوحينش من هنا، غير شوية ديال المصلوح راه غادي يبان الثوب مطلق اكثر من هكا. شوفوا الالوان كي دايرين. درنا مع هذا شال ديال lycra، شال 50 درهم فقط، ثوب واعر. عرفتي ندير لكم الشال، هاتي هي الحرفة الاولى كشخه، والثوب ديالو غزال. شوفوا من هنا كيف دايرة، واعرة واعرة زعما الصراحة الله، شي حاجة داويه على راسها، والثوب زويون، ماشي داك الثوب اللي واقف. راه ملي كنبغيو نجيبو الحاجة الا وكان نحاولوا نقيوها ونجيبو شي حاجة اللي زوينة واللي تحمر ليا وجهي مع ال client، وبحال هكا لا غبرت تسولوا فيا، وهذا هو الربح والله العظيم. الجودة هي كل شيء. رجع شوية مريم لور، طول راه طويلة. والبنات هادو راه double XL و double XL، وكيلبسوا ال standard، هما واخا دايرين فيهم les tailles mais تيتلبسوا standard. مريم كتلبس ال XL، وواحدة اخرى حتى هي كنت بعتها لواحد السيدة كتلبس double XL، غليظة على مريم جاتها لانهم مخزنيين كيتلبسوا هذا standard. كاين هذا اللون هذا حتى هو، هذا موف البنات، عطانا هنا بحال ال bleu mauve، mais هو mauve mauve ال mauve العادي. درنا معاه هذا الشال هذا كما قلت لكم اثمنه 250 درهم، شي حاجة فن البنات. الشال حتى هو فيه ستغاس من هنايا، حتى هو هذا الكشخه توبو زوين. الشال داير 80 درهم، والجلابه موف بانت الموف العادي. انا كنبغي كاين اللي غادي يدوز يقول موف ويسكت، انا كنبغي نبقى ندقق باش اللي وصلتها سلعتها كيف ما شافتها في الفيديو تشوفها مباشره. كيجيو فنين، كيجيو هماويين البنات، والله الا كيجيو زوينين والثوب مطلوق. ندوزو اللون الاخر، هذا اللون هذا ها هو، هذا rouge brique، حتى هو كيجي غزال. درنا معاه ليكرا كبيره. هاد ليكرا البنات دايرة 70 درهم. هادو كلهم غنصورهم لك فيديو، نصورهم لكم فيديو ونوريهم لكم مسرحين. اللي عجبتها شي حاجة البنات دير لها screen، السلعة قليله بزاف بزاف، يعني اللي عجبتها شي حاجة دير لها screen وتصيفطها ليا. la livraison 40 درهم البنات في امانه، عوض 50 درهم la livraison 40 درهم، باش كاينه دابا la livraison par امانه. كما قلت لكم الكمية محدودة، والالوان اللي نعاودو نجيبو المرة الاخرى ما غنعرفوش واش نفس هاد الالوان ولا لا، يعني راه les commandes ات هي الاولى بصحتها. اللون هذا نعاودو نقولوا الثمن البنات 250 درهم. شي حاجة هماويه، توب طايح، توب رائع، شي حاجة فنه البنات. راه ملي غنبغيو نصيفطوهم ضروري غنعاودو نضربوهم بواحد الصلحه، لان جبناهم وسرحناهم وشفناهم وقيسناهم. والله لا شفتهم واحد ال cliente وما مشيت لكم بعت لها وحده منهم. كاين هذا الفاغ غزال، الالوان كلهم لون ينسيك في لون، شي حاجة غزاله طويلة وكيلبسوا البنات standard، يعني كاع les tailles كيلبسوا. شي حاجة فنه د الفرع، محترمه وزوينه وراقيه في نفس الوقت. وشنو نقول لك، الثمن يعني راه ثمن جد مناسب بالنسبة للجوده. ندوزو دابا اللون الاخر، وكاين هذا اللون هذا، اللون ينسيك في لون البنات، فنين وهكا راه ما غيمشيوش لكم هكا، راه غيمشيو مصلوحين مقادين ناضين. شوفوا هذا اللون، زعما كلهم الالوان كيحمقوا، كلهم كيسطيو. وكما قلت لكم الكمية راه قليله بزاف البنات، يعني اللي غادي تكتب ليها بصحتها وراحتها. اللوينات اللي غيكونوا المرة الجاية ما غنعرفوهمش كيفاش غيكونوا في نفسهم نيت في نفس الموديل، لانه موديل غزال. الثمن 250 درهم، شي حاجة فنه كتستاهل، شي حاجة واعره. الشال درنا لكم هذا البنات ديال فيه ستغاس غزال حتى هو كشخه، داير 80 درهم. الثوب ديالو فني البنات كيحمق، شي حاجة واعره، يعني راه لا ما كانتش qualité راه ما نجيبهاش لكم انا. كاين هذا اللون هذا، ندوزو لهذا اللون، كلهم كما قلت لكم لون ينسيك في لون، شي حاجة فنه. كيجيو طوال. اللي عجبتها شي حاجة البنات راه كنخلي النمرة في الفيديو، تواصل معايا في واتساب. La livraison راه كاينه داخل وخارج كازا. داخل كازا 20 درهم البنات، وخارج كازا 40 درهم par امانه. وجليلبات فنين على حسابي ما تفلتوهمش، الهوته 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 ديال بصح، شي حاجة فنه فنه. هذه هي اللي غنختموا بها الفيديو. الشال درناه ديال الكريب، ما لقيتش ليكرا في هاد اللون، درت لكم كريب. الشال 50 درهم، شي حاجة روعه. المهم انا الفيديو الماجي خليت لكم الراحة.